الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. النهارده يا جماعة هنعمل لكم وصفة جميلة وسهلة وكمان اقتصادية وموفرة. لقينا الجو برد يا جماعة، فيه لسعة برد. كل سنة وحضراتكم طيبين علشان موسم الشتاء. فقلنا نعمل رز بلبن، أكلة دافية كده علشان ناكلها ونتفرج مع بعض على التلفزيون. مكونات الرز بلبن بتاعنا النهارده: معانا كوباية رز مغسولة ومتصفية من المية كويس، معانا كيلو لبن، معلقة فانيليا، السكر يا جماعة حسب الرغبة زي ما انتوا عاوزين، معانا معلقتين نشا، وطبعا كيس كريم ومعانا كوباية مية ساقعة. هنبدأ يا جماعة مع بعض نعمل الكريم بتاعنا عشان نحطه في الفريزر، وبعدين نرجع نكمل المكونات بتاعتنا. هنكمل يا جماعة ضرب الكريم بتاعنا علشان السلق. يا جماعة ضربنا الكريم بتاعنا وهنحطها في الفريزر ونرجع بقى عشان نكمل بقية الوصفة بتاعتنا. الكريم يا جماعة حطيناه في الفريزر. هنبدأ دلوقتي نعمل الرز. معانا طبعا حلة فيها مية على النار، هننزل بكوباية الرز بتاعتنا. حطينا يا جماعة كوباية الرز بتاعتنا، هنسيبها طبعا لحد ما تستوي كويس خالص، ونبقى نحط عليها ونرجع نكمل بقية الوصفة بتاعتنا. كده الرز استوى معانا كويس خالص اهو. هنبدأ طبعا نروح نعمل باقي المكونات بتاعتنا. معانا طبعا كيلو لبن زي ما قلنا، السكر حسب الرغبة، ونضيف السكر على اللبن، عليهم معلقتين النشا، ومعانا كيس فانيليا، شوية فانيليا صغيرين اهو أو كيس. هنبدأ نقلب كل ده كده يا جماعة، وبعد ما نقلبه كويس هنضيفه على الرز بتاعنا علشان الرز يتشرب وياخد طعم اللبن. طبعا احنا مولعين الرز وموطين عليه خالص. هنبدأ يا جماعة كده نضيف اللبن على الرز. هنقلب يا جماعة كله كده في بعض كويس، ونسيب الرز يتشرب وياخد طعم اللبن، ونرجع لكم تاني علشان نحط عليه الكريمة بتاعتنا وندخله الفرن. دلوقتي يا جماعة بعد ما الرز بتاعنا استوى كويس، هنبدأ نصبه في أي حاجة تدخل النار عندكم ونحط عليه الكريمة. بصراحة يا جماعة شوية رز عظمة، دي بقى أكلة جميلة في الشتا، عايزة سهرة حلوة قدام التلفزيون، وألف هنا على قلبكم. يا ريت يا جماعة كلنا نصلي على النبي في التعليقات. وطبعا يا جماعة دي فكرة مشروع جميلة جدا، زي مشروع الكيكة اللي احنا قلنا لكم عليه قبل كده. وإن شاء الله في أفكار كتيرة هنعملها لكم، بس عايزين دعم منكم، شيروا القناة لأصحابكم، عايزين تفاعلوا يا جماعة معانا كده. طبعا ابتدينا هنبدأ بقى نحط الكريم بتاعنا على الوش كده من فوق عشان ندخله الفرن. نحط يا جماعة الكريمة كلها ونرجع لكم تاني عشان ندوق مع بعض ونقول رأينا ايه. ما كان الشكل النهائي للرز بتاعنا النهاردة صراحة طعم شكله جميل جدا، وجميل واقتصادي وكمان يا جماعة ينفع فكرة مشروع زي ما قلنا. هنبدأ كلنا ندوق كده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. وكانوا الناس يا جماعة عجبهم الرز بلبن قوي وعملوا لايك، بصراحة طعمه جميل جدا والكريمة باينة عليه قوي. لو وصلت معانا اللحظة دي في الفيديو، يا ريت تصلي على النبي في التعليقات وتدوس لايك عشان يوصلك مننا كل جديد. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.